السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالشباب. طبعا يوم جابتكم اعدادات، لا تقولوا لي رحم الله والديك عليها، تمام؟ والله اعدادات يعني دا استخدمها اني. اذا ما تاخذ عفوا، كل ما تنزل تاخذ الاول يا عمي تعال عاتبني. okay، هسه هاي الخربطة اللي يمي، هسه شو نسوي؟ قبل لا اروح للشرح، خلينا اعجاب بالفيديو، خلينا اشتراك بالقناة، فعل الاشعارات على مود يوصل لك كل ما هو جديد، تمام؟ هسه اول خطوة نروح للاعدادات اللي هي هاي صايرة هنا اعدادات. عندك الحساسية، حساسية من الحساسية، عناصر التحكم، مفاتيح التحكم اللي هي هاي، شوفوا هي هاي مفاتيح التحكم. طبعا الكوت ما راح يتغير ولا يوقف، الكوت راح يبقى على حطيته. التخصيص، تمام؟ بس طريقة الإضافة هسه ظهرت لك عندك هذه، تمام؟ الإضافة مال الإعدادات، طبعا هاي الإعدادات تعبان عليها بشكل مو طبيعي، تمام؟ المخطط الثاني، شوفوا وياه فوق، طبعا تختار مخطط بكيفك اللي هو من الواحد للاثنين، على مود ما تروح اعداداتك، خاف ما تعرف انت ترجع لاعداداتك القديمة. فانا هسه انصحك تختار مخطط جديد، تختار هنا مخطط جديد. طبعا راح تضيف الكوت هنا، ادخل الرمز المكون من 19 رقما، شوفه تضيفه هنا وروح العب براحتك يا عمي، والله تلعب براحتك. اذا ما تاخذ ال game تعال عاتبني، اذا صدق عرفت تذن الاعدادات، تمام؟ هسه بعد ما خلينا الكود نعطي استخدامه، راح يشتغل عندك بشكل طبيعي. طبعا مال الرمي هاي مثل ما شوفوا اياها، لحظة، مال الرمي هاي ادخل لكم اياها، شوفوا هي هاي مال الرمي، تمام؟ فانا خافيه هنا احسن على مود التصوير. وهاي مال ال scope، تمام؟ وبعد انتم تعلمون براحتكم. وصلونا هذا الفيديو 50 like، خلينا نخليكم بالتعليق المثبت رابط القناة، تروح بس تنسخون الكود وتخلوه وتلعبون براحتكم، وبس اعجاب الفيديو. يلا bye bye. DJ Sözer Köpekçi. Defend. DJ Sözer Köpekçi.